السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناتكم نوال تي في شانيل. نتمنى إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. اليوم غنشارك معكم وصفتين. الوصفة الأولى ميني كنافة مالحة بحشوة لذيذة اقتصادية والأهم سهلة وسريعة التحضير. الوصفة الثانية هي عبارة عن غاليت لشرب الشاي للغوتي. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم، كيجيو لذاذين مقرمشين معلكين وفي نفس الوقت هشاشين. الطريقه سهله، بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. غنحتاج لتحضير هاد الكنافه المالحه. عندي هنا تقريبا 50 غرام ديال الجبن احمر مبشور، عندي ربيع مقطع، سوريمي مقطع قطع صغيره كيف ما كتشوفوا، عندي لادان فيمي تقريبا 6 القطع ديال لادان فيمي. نستعمل معاها كتوابل شويه الهريسه وشويه الزعتر، راس معلقه صلصه الصوجا، شويه. عندي هنا صوص بيشاميل، درت 2 معالق ديال الزبده تدابو، درت عليهم 2 معالق ديال الطحين، شويه الكوزه، شويه البزار، الملح بالحق ما درتوش حيت الفرماج فيه الملحه وهذا الشيء كله مملح. لادان ديك الساعه تنخلط الحشوه غدا ندوق. شويه الهريسه، كنجمع الخليط بالطحين حتى كنحصل على القوام اللي بغيت. خصو يكون بحال هكا ماشي سائل، ما يكونش جاري بزاف وما يكونش قاصح بزاف. الجهد اللي يجمع لينا هاد الحشوه كنخليه حتى يدفى، ما يكونش سخون، ونجمع به هاد الحشوه ديالي. شفتوا كيفاش خصها تكون معلكه. غنخليها على جنب وغادا نجيب الكنافه عندي ديجا موجداها طحناها في الطحان كيف ما سبق وشاركت معكم. هاد الكنافه غنحضرها معكم اليوم تحطها بواحد المتتبعه. عندي هنا الزبده مذوبه بور نوازيت، غندير مقدار 2 المعالق. انا الكنافه عندي كتكون مجمد، ممكن ديروا خليط ديال الزبده والزيت. من بعد لبست هذه الكنافه بالزبده مزيان، غنديرهم في المول هذا ديال الكاب كيك اللي مدهون عندي بالزبده. كنديروا الكنافه من الجوانب، كنطلعوها في الجوانب وكنخليو الحفره الوسط. من بعد ما ملأت القوالب كاملين كيف ما كتشوفوا، غادي ناخذ ملعقه من الحشوه وغنعملها في هذه الحفيره اللي درت الوسط، نتكي عليها شويه. من بعد ما عمرت هاد الميني كنافه كاملين، غادي ناخذ كميه من الكنافه ونغطي بها هاد الحشوه على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. نجمعها ونقرصها بحال هكا باش تاخذ من شكل المول وتجمع ديك الحشوه مزيان الوسط. من بعد ما ساليتهم كاملين وقرصتهم مزيان، غنرش عليهم رشه خفيفه قبل ما ندخلهم الفرن. كي قلت لكم غندخلهم على درجه حراره 160، الطاوه نحطها الوسط ماشي مباشره على صفيحه الفرن. وهادو هما الميني كنافه مالحين اللي شاركت معكم اليوم. كي شفتوا معايا الطريقه ديالهم سهله واقتصاديين وسهلين سريعين في التحضير، ما فيهمش شي حاجه اللي غنشحروا هذا ولا غنعجنوا ولا حتى حاجه. سريعين دغيا كيوجدوا، راقيين، كيجيو في الشكل ديالهم مختلفين. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، نتمنى ان شاء الله كي قلت لكم يعجبوكم. اقتصاديين سهلين سريعين في التحضير. ودابا ندوزو نحضروا الوصفه المواليه. عندي هنا 4 البيضات زائد 2 بياض بيضه، 2 صفار غنحتفظ بهم للدهن. عندي هنا 60 غرام ديال اللوز، عندي هنايا 2 معالق كبارين ديال فيرميسيل، 4 ساشيات ديال خميره حلويات، و2 الكؤوس ديال الزيت. نخلط، ممكن تستعملوا الطراب اليدوي. عندي هنا 200 غرام ديال السنيده، عندي الملح حسب الذوق، عندي معلقه كبيره عامره ديال العسل والفاني للتنسيم. سمحوا لي ما قلتهاش من قبل، 200 غرام ديال السكر سنيده او 2 الكؤوس ما عامرينش. من بعد ما داب البيض مع السنيده، غنضيف الكاس الاول ديال الزيت بسم الله، غنضيف الكاس الثاني، غنضيف اللوز مع ملعقه كبيره ديال مايزينا، نبدا نضيف خميره الحلويات وغنبدا نضيف الطحين. دابا غنضيف ليها الشوكولا فيرميسيل صافي. كيكون هذا هو القوام ديالها كيف ما شفتوا معايا. تبقى تلصق شويه باليد، ما تقصحوهاش اكثر من هكا باش ما تجيش مدقسه. غنتلاقاو باش نشكلها. بسم الله. دابا غنبداو في التشكيل. غنبداو
كتشكلوا الحجم اللي بغيتو. انا شي مرات كنطلقها بالمطلق وكنطبعها اشكال. دابا غندير جوج الاشكال، وحده على شكل غريبه مكوره بحال هكا اللي غنعمل فيها حفره في الوسط على هذا الشكل، وحدين غنديرهم دي غاليت اللي غنقرصهم حجم كبير شويه، تقريبا يكون الوزن ديالهم 50 غرام، ونقرصها بحال هكا حيت ما كتعجبنيش تجي منفوخه بزاف. هذيك درتها على شكل غريبه حيت نعمرها من الوسط بحال هكا. شفتوا السمك ديالها تقريبا سنتيم، ومازال غتنفخ فاش تدخل الفرن. غنحطها في طاوه اللي مدهونه بالزيت ونفرشها بورق المطبخ. من بعد ما ساليتهم كاملين دابا غادا ندهن لي درت ليهم هنا شويه الفاني والخل. غنعاود نشكل ثقب، نتكي على نضغط على هذا الثقب. من بعد ما عاودت ضغطت على هذاك الثقب دابا غنبدا ندهن هاد لي غاليط ديالي. حاولوا البيض ما يوصلش للطاوه، كندهنوه بلا ما نقيسوا الطاوه باش ما تلصقش لينا الغاليط ديالنا في الطاوه. وندخلهم الفرن يسخن من قبل على درجه حراره 180. ما نحطهمش مباشره على صفيحه الفرن، نديرهم فوق الشبكه باش ما يطيبوش دغيا يتحرقوا ويبقاو معجنين من الداخل. عاد نشعل عليهم يطيبوا من الفوق. لي غاليط ديالي من بعد ما طابوا كيجيو على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، محمرين، كيجيو مقرمشين من برا وشاش ورطبين من الداخل كيف ما كتشوفوا. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم للقهوه، لشرب القهوه او الشاي، ايضا للكوتي لوليدات المدرسه. بالنسبه لهذا الشكل هذيك الحفره عمرتها بالكراميل ورشيتها بشوكولا فيرميسيل، كيخرجوا كميه وفيره كيف ما شفتوا معايا. نتمنى، والاهم سهلين في التحضير. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نتمنى ان شاء الله يعجبوكم الوصفتين وتشاركوني التطبيقات ديالكم. ما تنسونيش بالدعاء والتعاليق ديالكم اللي كيشجعوني. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.